السلام عليكم اخوتي، في قصة جديدة في نهار جديد على قناتنا الرعب تيفي بالدارجة المغربية. ما تنسونيش بالدعم ديالكم والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. بالنسبة للقصة ديال اليوم فراه كتحكي على واحد الراعي. هذا الراعي هذا الشغل ديالو هو الغنم، يعني الخدمة ديالو في الغنم، هذيك هو الرزق ديالو. كان عايش غير بيهم، كيبيع ويشري فيهم، يخدم بيهم، الصوف ديالهم تاني يبيع فيها ويشري. داكشي اللي كان كيدير مسكين، دايما في الاسواق كيمشي يبيع ويشري، يعني غير في الغنم، وكيرعى الغنم، وهذاك هو المصدر العيش ديالو. كانت معروفة عليه انه واحد الوقت فاش كتكون وقت زينة ويعني الربيع وداك الشيء كيكون زوين، كيسرج هكا البغل ديالو وكيمشي يسرح بهذوك الكسيبة دياله. المهم كان هذاك هو الروتين ديالو ديال كل وقت، ولكن ما بقاش كيقد ولا كيسرحهم غير من جهته، يعني كانت قريبه لهم الغابة كان يسرحهم تما. كان يدي الكسيبه ديالو ويمشي الصباح بكري، صباح بكري ينوض يدي المونه ديالو وداكشي اللي قسمو الله باش ياكله، وكيمشي يسرحهم حتى كتقرب تغرب الشمس وكيرجعهم للعزيب. هادشي اللي كان كيدير، هذاك هو الروتين ديالو. كان يطلع بهم للجبل حيت كان قريب لهم الجبل، وكان تما الماكلة، يعني كان الربيع وكان داكشي زوين، كان يمشي يديهم تما، كان يدي المسائل ديالو الماكلة ديالو تما. المهم واحد النهار في كاع ايامات الله مشى جاب المونه ديالو اللي غيطيبها في راس الجبل، هز داكشي المسائل اللي غيحتاج، هز الكسيبه ديالو ومشى يرعاها. مشى كيف العادة غادي سارح بيهم سارح بيهم سارح بيهم حتى وصل راس الجبل. صافي خلى الكسيبه هكا تاكل، يعني داكشي اللي قسم الله، دار الجلسة ديالو. المهم ارتاح شوية، وجد المسائل ديالو، نصب الطاجين ديالو، نقى الخضيره ديالو، نصب الطاجين ديالو، جمع العواد، دار واحد الطويجين على العافية، وجد واحد البراد اتاي وحط داكشي اللي قسم الله، ديك زيت الزيتون بدا كياكل. المهم بخير، والقلة ديال الماء ديالو راه دايها معاه حتى هي. داكشي اللي كان كيطلع فوق البغل ديالو كيمشي ويجي به. ربط البغل ديالو جالس تما كياكل داكشي اللي قسمو له الله. صافي بقى تما تنسى راسو بدوك المناظر الزينة ديال الجبل، نسى راسو باش يرجع، نسى راسه. وفاش جاي يرجع يعني تلحق عليه المغرب غير في الطريق، في ديك العقوبة ديال الجبل تلحق عليه. واش يدير، جمع الكسيبه، سرج البغل دياله وجاي هاود. واخا هكاك خاف، قال الا بقيت هنا غادي تهجم عليا الدياب والثعالب وغادي يديو لي الكسيبه ديالي، اللهم نولي واخا نولي معطل، المهم خصنيش نبات هنايا، راه ما معاياش يعني الزايد، يعني شي حد اخر يعاونني، عنده غير كلب واحد. صافي وجدهم وجاي يهاود مع الجبل مع العقبة، وهو هكا عاود هو يبان له بحال واحد الريح ضربت هكا الريح، يقول سبحان الله الجو كان زين. ديك الريح فاش ضربت حتى يبان له واحد الراجل، داك الراجل طويل وعريض وباين عليه الخير، لابس واحد السلام حمر واللحية حمراء كلشي ليه حمر. قال له السلام عليكم، قال له وعليكم السلام. قال له سيدي واش كدير هنا في هاد الخلا؟ قال له انا ساكن هنا. قال له انت اش كدير هنايا في هاد الجبل هذا؟ قال له راه كتشوف انا كنسرح الغنم وراني تعطلت، وملي تعطلت راه ما جبرش كي ندير نرجع، خفت نبقى هنا ياكلوا لي الكسيبات دياب، تاكلها لي الدياب تهجم عليا ما معايش الزايد. قلت له ما نرجع واخا نرجع معطل. قال له بحال اللي راك عارفها. قال له غادي تهود شوية راني سمع حسهم من دابا. قال له تهود شوية مع هاد العقبة غادي يهجموا عليك. قال له واش غادي ندير دابا، ما عنديش شي حل اخر من غير نرجع ونشوف كي ندير معاهم. قال له سيدي اش كتقول هاد الهضرة وانا كاين؟ قال له غادي نعاونك. قال له مرحبا سيدي مرحبا، غادي تعاوني نقطع هاد الجبل هذا؟ قال له لا، غادي نبيتك عندي هاد الليلة. قال له ياك انت كتسكن هنا وتبيتني عندك؟ قال له الكسيبه ديالي. قال له حتى هي غادي نبيتها عندي ما تخافش. قال له صافي ما كان حتى شي مشكل. قال له بصح فين كتسكن؟ هنا يبان لي غير الخلا والقفار. قال له كنسكن غير من هنايا، غير من هنايا شوية، زيد معايا. وهذاك بالنية والناس الملاح زاد معاه، ما شكش فيه. هو زيد هكا شوية، قال يمكن راه عنده شي خربه ولا راه عنده شي عزيب وشي كوري من هنايا ومانيش شايفه. فزاد به شوية، بان له غير الخلا والقيفار، ما كاين حتى شي حاجة. قال له فين كتسكن اخويا؟ كما انت منهم دوك القطاعه ولا من؟ قال له لا حاشا ولله. قال له واش سماك الله بعدا؟ قال له انا سميتي حمو. قال له مرحبا بالسي حمو. قال له وانت؟ قال له سميتي السي محمد. قال له مرحبا بالسي محمد. بقات هضره تدي هضره. قال له فين كتسكن السي محمد؟ السي حمو راه هايبان لي غير الخلا. قال له غير هنايا، غير هنايا. قال له صافي حنا وصلنا. قال له فين وصلنا؟ يبان لي ما كاين حتى شي حاجة، يبان لي لا دار لا عزيب لا كوري لا ما كاين والو. السي حمو واش كضحك عليا؟ قال له لا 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 ما كنضحكش عليك. قال له غمض عينيك. هذاك غمض عينيه، فاش غمض عينيه لقى راسو في واحد الدار، وديك الدار يعني مزيانه، فرشه ومقاده ومزيانه ونقيه، وفيها الفراش، فيها كطوابل، والسقف ديالها داير بحال السما، يعني السما هكا ملي كتكون هكا يعني غاربه الشمس هكا وغادي يطيح الظلام. بقى كيشوف، قال له دارك زينة ولكن كي درنا دخلنا هنايا؟ انني عاقل كنا واقفين وشوية قلت لي غمض عينيك لقيت راسي هنا. قال له ما تسولش بزاف اصاحبي، فيك الاسئلة بزاف، صافي قلنا لك اليوم راك في ضيافتنا صافي. قال له ودابا الكسيبه ديالي فين راها؟ قال له حتى هي راها في ضيافتنا، وحتى هي راها محفوظة، ما غادي ياكلها لك لا ديب لا تعلب، كون هاني. قال له صافي صافي مزيان، مادام هادشي اللي كاين مزيان، شكرا الله يجازيك بخير. قال له مرحبا مرحبا. قال له دابا غادي تقعد هنا وغادي تسهر حتى نجي لعندك. داكشي اللي كان. مشى داك الراجل بقى كيسمع الحس ديال الدراري الصغار كتلعب، بحال اللي حداه الدراري الصغار وما كاين حداه حتى شي حد. كيسمع الضحك هكا الدراري الصغار كيضحكوا، كيقول سبحان الله العظيم كنسمع الحس واخا ما كاين حتى شي حاجة. ايوا داكشي اللي كان. داك الراجل غبر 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 وشوية جا، قال له تفضل، وجدت له لاتاي. قال له مرحبا، كب له لاتاي. قال له شوية شوية وغادي يوجد العشاء. قال له الله يجازيك بخير، علاش عذبت راسك؟ هي هاد البراد ديال اتاي صافي بارك كنحيدو به العيا والنعسو، ما كان علاش تعذب راسك، باينة فيك وحداني، ما كان علاش تعذب راسك. قال له شكون اللي قال لك انا وحداني؟ قال له انا عندي العائلة ديالي هنايا، كلشي كاين والخير موجود. داكشي اللي كان. شرب داك لاتاي، وداك لاتاي جاه بنين عمرو ما شرب بحالو، وهم زوين بحال اللي مصايبو بالعنبار ولا ما نعرف شنو داير فيه. شرب داك لاتاي، بقى جالس معاه يا شيخي واش كدير؟ قال له انا داكشي اللي كندير كنخدم في الكسيبه، داك هو الرزق ديالي، ملي كيكون الوقت زوين وهادي كنرعاها، داكشي اللي كاين صافي. داك السيد قال له ما يكون العشاء وجد نمشي نجيبو. فاش مشى فاش جا هو يجيب معاه واحد السيد عتروس مشوي، باين عتروس مشوي ومزيان مقاد داكشي كلشي يعني مزيان مليح في الطياب مزيان. هذاك تخلع، قال كيفاش هذا داير لي الشوا، واش هذا بعقله ولا كيفاش؟ كاع الضيافة هذه داير لي الشوا وعرض عليا بزاف على الترحيب. المهم بقى كيشوف داك سيدي خير، ايوا وبقى كياكل حيت كان جيعان وفيه السخفه والجوع، كلا وشبع. قال له بصحتك، قال له الله يسلمك. قال له بصح عذبت راسك انت، جايب لي كاع سيدي عتروس وذبحوا عليا وسالخاه وشاويه بزاف عليك اسيدي، عمري ما شفت بحال هذا الكرم. قال له شكون اللي قال لك انا شريت العتروس؟ قال له دوي بن عتارس ديالك من الكسيبه ديالك راني ديته وذبحته. قال له ما من تشاورتي يا سيدي تذبح لي من رزقي، ما من تشاورتي ديت العتروس من عندي وذبحته. قال له غادي تبلع فمك وغادي تكمش تما بداك السداري تنعس يصبح الحال وتمشي في حالك. قال له كيفاش اسيدي، واش هاد السيبه ولا كيفاش؟ انا ما بززتش عليك باش تعرض عليا وانت ذبح لي من القطيع ديالي وشاويه، كيفاش هادشي؟ قال له راني هضرت معاك، ما غاديش نعاود الهضرة جوج مرات ولا ما غاديش يعجبك الحال. وقال له داك الراجل حمار حمار وعينيه حمار والغضب بان عليه، وبحال اللي بقى بان له بحال اللي بدا يتساط هكا يتنفخ. وهذاك بقى يقول سبحان الله العظيم اللي ولا داير بحال هاد الصفة هادي، خاف منه. ايوا داك الشيء اللي كان، قبض داك السداري وبقى مكمش فيه، قال لي صبح الحال ونهرب من هنا. هذاك الراجل باش هضر معاه بقاو يجيو الناس صحابو ولا الناس ديالو ولا عائلته، ويمصالها عمرتو الهرج كتر. المهم هذاك الراجل يغمض هكا شوية عينيه بالعيا ويفيق ويلقى الصاله عامرة هراج والصداع، ويشوفوه فاق يقول له شوف غير صبح الحال ويبان لك الصباح، يعني بان سير في حالك. غتلقى تغمض عينيك غتلقى راسك يعني على برا، وتلقى الكسيبه ديالك وسير في حالك. بقى يشوف في عينيه ما عرف باش تبلى، عرف راسو بلي هادوك ماشي ناس عاديين وهادوك بلي جنون. صافي داكشي اللي بقى يدير، خاف ما قدر لا يهضر لا يتكلم، بقى مكمش تما، بقى عليه وتكمش ونعس تيصبح الحال وغمض عينيك وتلقى راسك على برا. داكشي اللي كان، ما زادش هضر معاه، وشوية شوية وتديه عينيه ويفيق، عاوتاني يقول له غير بان لك الصباح بان سير في حالك. داكشي اللي كان. وزاد قال له ونزيدك حاجة اخرى، قال له غادي تبقى كل ما تكون عندك شي كسيبه الهضوره ديالها حمراء، قال له غادي تجيبها لهذا المكان اللي جبتك ليه وغادي تحطها وتمشي. قال له كيفاش؟ قال له كيف ما سمعت. قال له هذا هو خلاصنا، حنا اليوم ضيفناك وحميناك بالثياب، كانوا غاديين يفرسوا كاع هاد القطيع. قال له كنت غادي تقعد تمشي لا راس لا جوج. قال له حنا دابا باش يعني هزينا معاك هاد الشيء هذا وعاوناك وين وسرحنا معاك وديناك عندنا وحطيناك عندنا وخليناك معانا، قال له حنا حميناك. قال له هذا هو المقابل ديالنا. قال له انا ما قلتلكش اسيدي عاوني، قال له تبلع فمك ولا ما غاديش يعجبك الحال، داكشي اللي قلنا لك غادي ديرة، ولا ما درتش هذا الشيء ايوا عول على راسك ديك الكسيبه كاملة غادي تمشي. هذاك خاف، عرف راسو بلي هذوك ماشي بنادم وبلي جنون وماشي normal، بقى خايف وساكت. قال له واخا واخا صافي، تكون عندي شي كسيبه لونها احمر غادي نجيبها لعندكم، كون هاني يا سيدي. داكشي اللي كان، مشى بقى هكاك، مرة يغمض عينيه مرة يحلها، تتبان له داك السقف عاوتاني بحال اللي شعل، بحال اللي هكا ضرب فيه الضو ديال الصباح. غمض عينيه تلقى فاق راسو، لقى راسو في الخلا هكا، يعني فين كان في القفار، لقى الكسيبه ديالو مجموعة ناعسه حداه بحال اللي ما كاين حتى شي حاجة. صافي داكشي اللي كان، الكلب ديالو حتى هو بحال اللي داير لهم شي واحد السحور نعسهم. فيق هذاك الشيء اللي كان قدامه، ناضو جمع وطوى وهز راسو ورجع للعزيب ديالو للدوار. بقى راجع ويقول سبحان الله وعجباه هادي، وسبحان الله فين كنا وفين ولينا، مشينا نرعى وصدقنا في ضيافة الجنون وباش ملحيتو بخرلو دابحيني عتروس نتاعي ونزيد نبقى نعطي الدية ليهم ولا ما يعجبنيش الحال. واش غادي ندير؟ كتابت عليا. مشى لدارو من تما ما بقاش خرج، يعني بقاش كيخرج بالكسيبه كيوصل شي حد ولا اي يعني اي خروف ولا خروفه ولا عتروس ولا عتروسه كيكون لونها احمر كيتزادوا عندهم الغلة ديالو من الكسيبه ديالو، كيمشي ديك البلاصة فين تلاقى داك حمو وكيحطها وكيضرب واحد الريح، كيسمع هكا الريح كيضرب واللي يدور موراه ما كيلقى لا كسيبه لا والو، يعني شي واحد هزها، يعني هزوها هما، يعني هما داوها. داكشي اللي كان، بقات هكاك حياته، مبقاش كيحاول، يعني كيحاول ما يشريش دوك الكسيبه اللي لونها احمر، كيتجنبها. سيوا لا ربي عطاها له يعني وتزادت عنده، يعني الا تزادت عنده في الكسيبه ديالو كيديها لهم، ولكن هو باش يشري داك اللون مبقاش كيشريه ولا كيخاف. وداكشي اللي كان، فاش هو يعني يمشي يسرح ما بقاش كيسرح ولا كيصيفط السارح، ولا هو جالس ما بقاش يقدر يسرح، ولات عنده فوبيا ولا يخاف. وفي بيكون عنده شي زيادة ديال شي خروف ولا خروفه ولا عتروس كيديها لهم تما. داكشي اللي كان، بقى كيديها لهم ديك الصخرة حتى كيهزوها هما، وهذا هو الروتين ديالو، ولا كيخاف يعني ما بقاش كيف كان. داكشي اللي كان. وحجايتي مشات من واد لواد وانا مشيت مع ولاد الجواد.